الو. صباح الخير رياض. الحق لي الملف اللي بعثت لي. ثاني راك تخدم في العطلة الاسبوعية. واش تحب زباين ما يستناوش. اسمع، تقدر تعطيني انطباعاتك على الخدمة؟ دوك نحول الملف لراضيه باش تشوفه هي ثاني ونخبرك. صح، ديروا هكذا. اسمع، ما تخدمش بزاف. ما تخممش عليا، هيا تبقى على خير. تمكنك خدمة بلاك بيري لجيزي من تسيير أمورك المهنية أينما كنت وحينما أردت. رسائل إلكترونية، هاتف، إنترنت، أجندة، روزنامة. خدمة بلاك بيري أفضل تكنولوجيا من جيزي. ايه، باب المكتب تاعك جديد يا كيما ديالك.